الرحيم. في هذا الفيديو راح اتكلم عن التانجنت بلينز اللي هي الجزء الاول من شابتر 14.4. للامانه شابتر 14.4 اللي هو او بدايته اللي هو تانجنت بلينز ما عندنا الا هذه المعادله اللي عليها تقريبا جميع الاسئله او كلها حتى، وهي a times x minus x naught plus b times y minus y naught plus c times z minus z naught equal to 0. عشان نصل لهذه المعادله اللي كل الاسئله حقت التانجنت بلينز تتمحور فيها نحتاج إلى أمرين. الأول هو نقطة وهي x naught y naught z naught x naught y naught z naught، وأيضا نحتاج إلى نورمال فيكتور. جميل. والنورمال فيكتور هذا نستطيع أن يعني نجلبه عن طريق الجرادينت، والجرادينت هذا غير موجود للأمانة بشابتر أو سيكشن 14.4، ولكن الدكتور استخدمه وأرى شخصيا أن استخدامه أفضل بكثير من طريقة الكتاب وأشمل بكثير، لأن أي سؤال ممكن يجيك تحله بالجرادينت راح ترتاح. الجرادينت احنا راح نجيب اللي هو الجرادينت اللي هو f sub x f sub y f sub z، لكن احنا مو بس راح نسوي derivative with respect to x and y to z، لا أيضا احنا نحتاج أننا بعد ما نسوي derivative نعوض بالمعادلة اللي هي أو نعوض بالبوينت اللي موجودة اللي هي x naught y naught z naught. يعني بعد ما تسوي derivative راح تعوض بهذه النقاط. جميل. راح تعوض بهذه النقاط عشان تجيب النورمال فيكتور. طب خلونا ناخذ سؤال، ناخذ هذا السؤال مثلا. جميل. find an equation of the tangent plane to the given surface at the specific point. هو قال هنا an equation لأن احنا للأمانة عندنا ثنتين، عندنا two equations. الايكويشن الأولى اللي راح نطلعها والثانية هي اللي راح نطلعها ضرب سالب واحد، أو يعني نضربها بسالب واحد. فعندنا هذه المعادلة وعندنا هذه البوينت أو هذه النقطة. هذه النقطة عبارة عن x naught y naught z naught. فإذا حنا تخلصنا من المجهول أو الأمر الثاني اللي حنا نحتاج اللي هو x naught y naught z naught. الآن نحتاج إلى الجرادينت، نحتاج إلى ABC اللي هم النورمال فيكتور على هذا البلين. نحتاج إلى دالة f of x y z بحيث أن هذه الدالة تساوي constant. الآن هذا اللي على اليمين ما يساوي constant، يساوي z، فنحن نحتاج أن نأخذ z ونوديها الجهة الثانية. جميل. فتصير عندنا f of x y z تساوي 3y square minus 2x square plus x minus z equal to 0. الحين في شيئين. الأول هو ممكن تأخذ هذه وتوديها الجهة الثانية، لكن الأسهل أنك تأخذ هذه وتوديها تأخذ الزد وتودي الجهة الثانية. ولذلك في معادلتين. المعادلة الأولى هي لما تودي هذا الجهة الثانية وتستخدم الطريقة، والمعادلة الثانية هي لما تأخذ اللي على اليمين توديه الجهة الثانية وتستخدم الطريقة. الآن حنا f of x y z يساوي صفر. هل الصفر constant؟ نعم الصفر constant. إذا نحن ماشيين بالطريق الصحيح. الآن نحتاج إلى الجرادينت. الجرادينت مثل ما احنا قلنا راح يساوي f sub x. f sub x هي عبارة عن minus 4x plus 1. جميل. و f sub y هي 6y و f sub z negative 1. جميل. لما نسوي derivative with respect to z partial derivative راح يطلع لنا negative 1. الآن الجرادينت جميل أو الجهة الثانية المهم راح يساوي at the point اللي هي 2 negative 1 negative 3 راح يساوي نعوض بدال الاكس باثنين ونعوض بدال الواي بنيجاتيف 1 ونعوض خلاص هنا اصلا كونستنت فما يحتاج نعوضه بشيء. فماينس 4 تايمز 2 ماينس 8 بلس 1 ماينس 7 6 تايمز ماينس 1 ماينس 6 والزد نيجاتيف 1 اصلا ما يحتاج نعوض باي نقطة. فحنا الان هذه عبارة عن A و B و C. فالحين خلاص حنا الحين جبنا A و B و C وموجود أصلا في السؤال z نوت و y نوت و x نوت. فحنا الآن فقط نكتب المعادلة اللي هي minus 7 times x minus x نوت plus b اللي هي minus 6 times y minus y نوت plus c times z minus z نوت
اللي هي هذه هي 3 وهذا يساوي 0. الآن نرى أن الإكويشن الثانية إذا والله زميلي مثلا أخذ هذه وداها الجهة الثانية راح يلقى نفس هذه المعادلة لكن بالبوزيتيف، يعني كأن هذه راحت الجهة الثانية. جميل. فهذه هي معادلة، وأيضا هناك معادلة ثانية أنك تضربها في النيجاتيف. طبعا يفضل أنك تحل هذه المعادلة وتطلع الزد في جهة والبقية في جهة أخرى، ولكن أنت إذا وصلت لهذا الحل فأنت جوابك صحيح 100% وراح تأخذ الدرجة الكاملة بإذن الله. عشان نلخص فقط اللي قلناه في التانجنت بلينز، نحن نحتاج إلى نورمال فيكتور فقط، يعني تقريبا كل الأسئلة نحتاج إلى فقط نورمال فيكتور وهو نأخذه بالجرادينت، ثم نعوض بهذه المعادلة وخلاص يعني وراح نطلع الحل بإذن الله.